انت نقابيه عبير؟ لا. بدك تنتسبي هلا على جديد؟ ايه ليش لا؟ انا ما علي عندنا امل بكل شيء هلا. ايه انا ما قبلوني بالنقابه. هلا بيقبلوك اكيد، لو تستاهلي بنرفع راسنا فيكي. حبيبي تسلم. هيك سؤالين على السريع تحت اسم لوفكه، بدك تجاوبيني كذب. ايه كذب. هيدا هي شايفه؟ بلا هيك شيء. عبير شمس الدين ما حازت على لقب جمالي وهي يعني مقبوله، كذب الجواب. انا حلوة مثل القمر. ايه كذب. انا حره. عبير شمس الدين ما عندها بيت وهيك عندها خيمة صغيرة بطرف الشام. الحمد لله. بدي الكذب. خلص. الكذب؟ ايه. ساكنة عند امي تصرف علي. الله يخلي لك اياها. عبير شمس الدين حدا كثير بخيل وايدها ماسكه مثل ابو نجيب. كذب. ايه ما بحب اعطي حدا شيء. لا لازم تقولي لي كريمة. لا هيك. انا استيعابي كثير قليل، حتى بدي اشوفه 10 مرات لحتى. طيب عبير شمس الدين إلى 3 سنين حابة وما بدها تصرح عن حبيبها. اعوذ بالله. لا. هو كذب على سؤالي بس هي حقيقة. ايه حقيقة. عبير شمس الدين عندها 10 اولاد. كذب. عندي 6. ما شاء الله ما شاء الله. لا كذب. لا انا عم وقع كثير. عبير شمس الدين كل يوم الصبح بتفيق على ارجيله وسيجاره. ايه وبشرب pipe. عبير شمس الدين طلعت ببطولة 6 أعمال مصرية و2 تركية. ايه وفي واحد فنزويلي. بس شو اللغة تبع فنزويلا؟ انا كنت صامتة. كنت دور خرسة.